السلام عليكم l'équipe، صباحكم بالخير، ان شاء الله تكونوا بخير. فيديو جديد من تاعنا كالعادة. احنا هنا رانا في Saint-Cloud، وين pompe à essence تاع عيسى، en face الكوشة تاع Pivatel. الكوفيد الحكاية راهي واصله في 1025 البارح، 24 heures الاخرين. normalement ربي يشافي الناس الكل ان شاء الله. الموتى ما سمعتش الحق اخبار، ما لقيتوش في الكتف في الراديو، ما كان والو. اذاعة عنابه قاعدين يحكيو حكاية شغل قال لك نص كاس زيت ونص كاس ما نعرفوش، ما يطيبوا في، مازالوا يعلموا فينا نطيبوا في اللوبيا. مصباح انا حاب نسمع الخبر ما لقيتوش، حتى لقيتو درت الحكاية ليه السيد. الناس تكون في عنابه المحافر، اللي عنده طريق في المحافر ولا حيقص على المحافر غير c'est pas la peine. بداو ال chantier، قاعدين يركبوا في الكودرون، الدنيا مازالت مبلوله، هم يركبوا، ربي يقدر الخير. يومين ما نعرف يدفيو باه تشيح الدنيا ولا لا، الحاصولي ربي يصلح لهم ان شاء الله. المهم طريقي مقفولة تاع المحافر. و encore merci l'équipe على les 10000 abonnés. l'équipe يا خويا كبرنا لينا شوية ياسر، لازمنا طيارة ندورو بعض. المهم ربي يبارك فيكم الكل ان شاء الله. نبداو نصورو واش كتب ربي هنا، نديرو دورة على الكورنيش الصباح، نعديو على Saint-Cloud، نهزو طرف من كل quartier ان شاء الله. هاي كمية شمس الله يبارك على الكيف، الحر ذهب، الناس دير في sport جنة، البحر تكلمة. يوم الخميس غدوة الجمعة بربي ان شاء الله، ما نقول لكم غدوة لا بعد غدوة فيها غطسة ان شاء الله، نصوروا نروحو نصيدو شوية، نديكم تصيدو معايا. Septième arrondissement. جماعة يتصيد، البحر الله يبارك كالم زيد، تغزر معاه تسخف. يقعد لنا كيما كبرك حتى نهار الجمعة، حتى نهار السبت، parce que شاك فيها السبت مش الجمعة الغلط. حنا هنا وين 1000 logements l'A1. Voilà l'équipe، حنا هنا جبنا المكتوب المحكمة تاع المحافر جديدة، rond-point تاع les crêtes. عاودوا الطريق تاع المحافر يا جماعة، يفيديوها قاعدين يركبوا في القدرة، الدنيا راهي مقفولة، قافلينها الطريق خلاص. نديو على مسجد احد. كاين وصاني انا كاين impasse، ما نقدرش ندخل في ال impasse اللي وصاوني عليها. شكرا، هذا هو ال impasse. شكرا، هنا المرة الجاية ان شاء الله نروح لمسجد احد. وروحو نهودو على الهبطة تاع مبارك. سي وصلني انا يا جماعة، كوم راني قريب نبقى نهديو. هذا مبارك الميلي، الجماعة اللي كانت تقرا هنا. هاي les souvenirs. Voilà l'équipe، كنا راح نصوروا الهبطة تاع مبارك، ما قدرناش ولاتنا خدمة. هادشي مش مشكل، نصوروها نهار اخر ان شاء الله، ولا بالك العشية ولا ça dépend المكتوب. حنا هنا من الفيدرو، voilà طلعت la grenouillère هذيك. كل مرة وين يدينا المكتوب نعاودو نعديو على فونبور ان شاء الله. فونبور نعدو لا فونبور. La grenière. بالميات. عندي تحت قنطرة الهواء. ماركيو stop مقلب هذا. Place d'Armes. كاين طفيل وصاني على la Place d'Armes هاد الكمية هادية. Normalement وين ال parking اخويا؟ عندك ياسر ملي وصيتني، يعني بالي صورت الخطرة اللي فاتت، قلت لي بلي لا مش تم في الكهرباء هادي تصور. هاني جات مكتوب شنو parking، ما نجمش ندخل. ها ال parking اخويا، بصح انا ما نقدرش ندخل داخل. كارتيات تاع la Place d'Armes متعة، كارتيات قدم وكارتيات تاع بكري. Normalement ما تريبش la Place d'Armes وما تقعد تستحفظوا عليها، خسارة كبيرة. ندخلو لل théâtre، en face ال théâtre. عملي صابو ليغاري يطيحو عليه كي صابو. احنا هنا من théâtre. الاخبار. الأولي عبر شبكة الإنترنت. فيروس كورونا لا يزال موجودا، وللسيطرة والحد من انتشاره يبقى التباعد الجسدي ضروري وإلزامي. وإذا كان من الضروري عليك تخرج من البيت فارتداء الكمامة إجباري لحمايتك وحماية غيرك من انتقال الإفرازات المعدية. احرص على تطبيق تدابير الوقاية في الأماكن العامة مع المحافظة على مسافة 1.5 متر بينك وبين الآخرين، وتجنب المصافحة والمعانقة. Voilà l'équipe، رجعنا احنا هنا SNTV تاع les taxis، هي قافله من الناس اللي قاعدة تخدم من برا. اسمع transport ماشي ونوار، عزابة، قالمة، Alger، سطيف، الناس هي تسترزق. هاي تبسة. Voilà l'équipe، هنا نفضوا الفيديو تاعنا ان شاء الله. وصلنا rond-point تاع الحطاب، تبدا circulation، تبدا العباد ياسر يعدي، وحنا كان بالكم نزيتيو نصوروا العباد au maximum، نصوروا في الطريق ماناش نصوروا في العباد. و voilà، ان شاء الله العشيه ان شاء الله. هاي، السلام عليكم.